تعبان من حظ هذا، يعني يا شغله اللي نريدها تنسد بوجهنا. النوبة حتى مطربين هم رهمت ويانا، ومع العلم ناس ما تفتهم كل شيء بالفن، قاموا يطلعون بالتلفزيون وطقوا وصاروا نجوم. مع الاسف، مع الاسف ايتها الشقيقة، مع الاسف، يعني الشقيقة مو يعني اختي، انت شقيقه. ايه صدق لو قال المثل جت الحزينة تفرح، ملتهاش مطرح، ملتهاش مطرح. حيره حيره، هسه واحد شو يسوي ما ادري، حيره حيره، هسه واحد شو يسوي ما ادري. يابا انت لا تنطط وراي، ما حكيتك وراي. اي انا ردت اقولها قبلك بس لا سبقتني. طبعا انتوا بس هاي الفالحين بيها، بس المناقر هو هذا الفقرنا. شنو رايكم ايها الاخوان الاعزاء؟ سوينا فريق مال طوبة بمعنى طويل، فريق محترم. اي خوش فكرة. اي انت ابو خوش فكرة، هو انت تعرف تسكر الطوبه حتى تسوي لك فريق؟ اقول لك انا مو ذاك يوم لعب الطوبه وقور الجول وشفتوني شلون لعبت لعب. وين بدك بس الوان؟ شلون قولت انت؟ شلون؟ حارس المرمى كان دا يشرب مي، ضربت الطوبه وطبت بالجول. زعلت عليهم انت، زعلت على العالم، الناس ما حبوا يخجلوك، اعطوك اياها حلاوة، قول لا. ايتها الشقيقة، عندي فكرة. زين ليش ما يعني نفتح لنا محل مال خضروات، يعني بقالين نصير. ها بقالين؟ بقالين. وعلوان شلون؟ مو هو يبيع نقطع رزقه؟ انه حرام اذا بعنا اي شيء طماطايه ما يشترون من عندنا العالم على مود علوان. صدق على سيرة علوان، ترى علوان خوش باللحن، جاي مسوي الكبار المطربين، وهذا واجسار وغيره وغيره، بس خطيه ينضرب بوري ما يسجل الاغنية باسمه. ها؟ اي والله. يعني هم رجعنا على شغله الغنى، يابا دعوفوا هاي الشغلة احسن. ايتها الشقيقة، شنو رايك يعني ما دام هو علوان يلحن وغني ندز عليه بلكي لنا طالع اغنية من هالاغاني زين الطاقوقيه ولنا طاقين طقه محترمه، ها وندز عليه وخليه يجي، ومثل ما اقول المثل غني غني لحد ما تتعب ورجليني يجني. زين ذكرتني، دقيقة دقيقة. نعم خابره خابره والله. اي خابره، احسن فكرة هي هاي. عافية. علوان علوان بالزاء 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 بالعين. انت خو بس التلكيت 24 ساعة ما عندك شغل عمل بس تضحك بينا. دق. ايه. ايه. الو. ها علوان. ايه. انا حازم. ايه. حبيبي ليش ما تجي فد 5 دقائق يمي تشرب لك استكان شاي ايه. شلون؟ شوف طبعا مشغول؟ مو مشغول، لا بعرف كيف مو مشغول. ها شو هذا ما صدق بعد ما قال له شاي قال جايك مثل الطيارة هسه راح يجي. لك راح يطققني طقه محترمه هذا علوان، انتم بشوي شوي دير بالكم عليه، لان هو خبير بالمخضر، من زمان يبيع مخضر، حتى ابوه كان يبيع مخضر. مو راح نغني على الطماطم. ايتها الشقيقة شوي اعصابك، relax، استرخي شوي استرخي. نعم لان هذا علوان فلته فلته الفلتات. علوان وين علوان يجي يطققنا ونطق، كان نفاخات نطق. زين ايش جاب المخضر على الطرب؟ زين جاب المخضر على الطرب. انت ضل وراي، ايش ما ضل وراي؟ يا مودعك علوان ما قايله. يعني اعزائي في دول جا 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 جا. السلام عليكم. هلا عيني هلا. شلونك يا هلا هلا حبيبي. هلا عيني. ما بشي الزول. شو بساعة وصلي شو بساعة جيت؟ بس خابرتني قلت لازم اجيكم، لازم شغله مهمة قلت اسويها واجي. قلت المحل مالي مفتوح ومخضر مكوم بالشارع، اريد ارجع. شنو هو؟ مخضر. ايش بيه؟ بالشارع مكوم عفته. اي تو جاي من العلوان خابرني. قلت خليني اروح، شو السالفة؟ اقول لك عيني علوان شوية طنطن لنا، شوية ايش عندك سمعنا. ايه ايه جيبها جيبها جيبها. قلت له الحين؟ ايه شو نجيب؟ نمشي قاعد هيك دينار ونص. اقعد اقعد عاد. يلا عندك اشياء زينة؟ طبعا. جيتار عود شنو؟ ها؟ جيتار عود. صينية مال شاي لعلمك بس هو محورها. اسمع لحظة. بسطيه جايبه كلها هنا. العلوه كلها بجيبه العلوه. اللي يدوزم يدوزم. شو اسمه؟ يدوزم يدوزم يوزن يوزن يوزن. اقول لك علوان. نعم. صار لك ساعتين طنطن وما طنطن، سمعنا وفضل. ما مضبطه زين، ما تشوف القوايش ما تدلع بهن؟ قوايش رحمه ذاك الاب، عوف عوف العود. قوايش يقول. اي هو مطرب يعني. عوفه عوفه يعني بلا عود، لحننا بلا عود. طن طن. ما يصير يا حبيبي ما يصير، غير بالعود اول مرة بس. بلا عود بلا عود يا معود. لو جايب الدمق وعاد في العود مو احسن؟ لحظة لحظة. علوان علوان علوان. علوان. شو تريدون؟ بس بسرعه، شو تريدون؟ نريد اغنية طاقه، يعني اغنية يعني محترمه، حتى احنا نريد نطق بالشارع، حالنا حال دول طقوا. صار ليش والكفوري وعظم والجسار. والجسار كلهم ملح لهم. عرفت كذي؟ يمك بالشبره كانوا؟ لا هم كلهم ملح لهم، بس ما يطلع بالتلفزيون، ما يطلعون بالتلفزيون. اي يقول لك على مود بوري. يا جماعة صدق راح اسوي لكم انتوا اثنينكم، راح اسوي لكم تويوتو. لا اغنية لكم بيها. تويوتا. تفضل. احنا تالي عمرنا نغني على تويتي. تويتي هذا مال افلام كرتون، غني على تويتي. صدق لو قال مثل تويتي وتويتي مثل ما رحت اجيتي. شنو تويتي؟ تويتي شنو؟ يعني عيني انت اخويا، مو تويتي. تويتي شنو؟ نستله؟ عيني انت دويتو يعني ثنائي. زين احنا اربعة، شو راح اسوي؟ بس انا بس انا اذا اربعة لازم اسوي لكم تويتي ووتين. يعني تويت ووتين ليش يعني تويتو لكم وتويتو لهم. ايش الحكي؟ فضها عاد، فضها. سمعنا هسه فضنا. ها شنو هاي اول؟ ذبه بالزباله. ذبه بالزباله. شنو هال؟ اسمعوا، عندي هاي اغنية ان شاء الله تعجبكم. ايه جبت لكم انا وياك، قلت لازم يريدون اغاني. اجيب لهم اغنيتين من الطاقات. راحت الاخيار هسه. لا اسمع، انتوا يا تعجبكم اختاروا حتى لحنها راسا. سمعنا العدة. طقتكم على ايدي. حاضر؟ قولي يا جقاره ايش وقت ترتاحي؟ بيها شيء؟ نعم. كمل. لا جديات. كمل. غلطت على واحد؟ لا. سبيت واحد؟ لحد الان حلوة. استمر. قولي يا جقاره ايش وقت ترتاحين؟ يومية 1000 مرة انت تحترقي. كاذب اني؟ كاذب؟ لا. كمل عيني. غيرك اني. انت ما عرفت الخوف تاليها صفيتك طوف، صح لو لا؟ منو كاتبه؟ اني. فوقها اذا خلصتي تنداسين، هاي بنسوي لها هيك، تذكر؟ زين زين. تذكر؟ بالعظم، هاي بالعظم. اول مرة كلها هيك. بعدين الخطية من تخلص نهايتها تعيسه جدا. هاجي نعم. إيه فوقاها اذا خلصتي تنداسين لو مرات بالنفاضه تنمردين. على مودي حرقتيها انت روحك وما حد يا جقاره سمع نوحك، بالباكيت محبوسة ابد ما شفتك الراحة. واذا تطلعين من سجنك، اذا تطلعين من سجنك تشعلك 1000 جداحه، لو بيد احطك انا وسط العين بس تحرقني عيني وانت ما ترضين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايوه بصراحة يعني من رخصه شقيقتي الكلمات جميلة، ولكن لو سمحت لي ان اضيف شطر لهذه الكلمات. لا عادي. اي نعم، يعني شطر، يعني شطر لهذه الكلمات. مثلا قلت الجقاره، قول كل الجقاير تروح فدوه للاسبين. لا مو احبه. مو بكيفك انت. لا ما احبه. مو بكيفك. لعد الانسان شلون راح يتباوع للتلفزيون ويشوف الجقاير؟ غير يقول جقاير اهل اسبين، روثمان، قريفن، حتى يتمعن بالاغنيه يا حبيبي. وين كاتبها لو انت شلون راح يجيك بالخوخ على قصتك؟ وين كاتبها؟ مو انت مو مال اسبين، مال مخضر طماطم وخيار وباذنجان. بس علوان اسمعك الثانية. فد سؤال بلا زحمة. تفضل. هاي مال الجدار هسه قريتها. ايه مو بسمار على يعني خطره شوية؟ دسكت. مو هاي بسمار على تحكي؟ احكي وراي. وداعس علوان ما ارد اقولها قبلك. واقف على حلقي. ارد اقولها قبلك. بس عاد هذا المناقر بطلوه. يا بنت انا بدي اروح انا وراي شغل. عاد هاي ثاني دخل سمعك وياها. سمعنا يلا. هاي احلى من ذيك تصور يعني. شوية بيها اكشن، بيها يعني مال هالوقت. ها؟ بيها فد طرب حديث مال هالوقت. هي بيها كشن ان شاء الله، بيها كشن. شو اسمه؟ كشن. كشن. كله خيار بيش قل لي. لا بس وقتها. صعد شلون خيار جبت؟ صابع خيار مي ذوق الهالحلي. محلي مو مال موضوع معود. طماطه واجد. او الموضوع ما صدقت انت؟ طب الخس سلعة صفرة طماطه غير حمراء، ندري حمراء. حمراء الطماطه شلون؟ طماطه حمراء جبت اليوم. زين ما شاء الله. اي برتقال بعقبه هم هواي. يلا يلا. برتقال بعقبه يكثر مسكوفش بالحله. طبعا كوبا بالموصل. الخس وين يكثر؟ الخس؟ عليكم. منو هذا الحكي؟ منو الحكي؟ اني. هلا وحبيبي. فاهم. راح اسمعك هاي القصيدة اسمعها. يلا وبعدين انا وياك على مد الله. يلا. يلا. يا بيت جانا يا فهميني. حلو. يعني شنو جايب هذا وياك؟ يا بيت جانا يا فهميني بس انت القهرتيني. لا تقولين محسوده يكرهونك لان سوده سوده وما الك حظ، لكن قلبك ابيض. تبى من اليسرى طق اليمين. لا بعد سوده وما الك حظ لكن قلبك ابيض، وطلعت راسك الاخضر تسوين انت المخضر. تغديني وتعشيني يا بيتنجانا يا فهميني، يا بيتنجانا يا فهميني، يا بيتنجانا يا فهميني. طبعا هاي الى بيها قصد، الى بيها قصد. هم قول هاي ما بيها طقه. اول واحد انا اتناول البيتنجان، ما حد. يابا نحكي وياك انت. انت ما تغني لو على الجقاير لو على المخدر؟ شنو؟ اجى كحلة حط لها حمرة، شنو سالفتك انت؟ شوف لنا اغنية طاقة. عيني علوان، اذا ما عندك ملازم ما ريت اي شيء ما ريت. لا جبتوا من هناك لين رحت المحل. عيني ما تاخذون؟ طبعا ما حد راح يطققنا غير صالح مغلوبي. اي ما حد يطققنا غير صالح مغلوبي. مو هذا الرتوش شلبته علوان، وعلوان جايبيه منا كلنا على البيتنجان يغني. ما هو هاي اذواقكم طبعا. شو عرفت المخضر لكم انتم مال الحان؟ بيتنجان يا فهمي. جيب التليفون، جيبه. جيبه صالح مقلوب، هذا صديقي. صالح مقلوبي هذا المعجبين به انتم بيتنجان يا فهمي. بالمقلوب هذا، هذا خيار الطماطم. شوي استحوا خجلوه. الو صالح؟ اي بالله ما يعرف صالح، لا قل صويلح. ومعلم عليها انا. لا تقول علينا. لا ما اقول لك. ولك؟ اي عرفتني. عرفني غانم. شوي احكي وياه بادب. لا مو الواحد احترمه. لك تعال تعال، يقولون صارت لحن. اي تعال يلا، تانيك بسرعة. يلا، اي العائلة مجتمعه. قول له خليه يجيب كم لحن وياه. اي جيب كم لحن وياك بعد. كيلو لحن. لحن يلا bye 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 bye. رصيد ما عندي. bye bye. تفضل. طبعا تدرون صالح مغلوبي الحانه تخبل، تدرون المن ملحن؟ المن للعيساوي ولو فروشي ولو حبيب علي ولو انت قاسم السلطان. لا تحكي صدق لو تتشاقى. بس شنو حظ ما عند الولد، اغانيه بس مغنيها بالكاسيتات، يعني ما حد مصور اي اغنية ما مصوريها. إيه؟ يعني بالمقلوبي. إيه؟ لازم الفضائيات من تطلع بالمقلوبي. حظ ما لازم تطلع القناة بعدين تطلع. لا هسه راح يجي ونشوف. انت شقيقتي انت لا تصيرين عصبية. لا ما يصير باوع، احنا لو نغني لو ما نغني. لا نغني. هاي ذائقة العالم ترى. شنو؟ ذائقة، لازم نقدم فن بيحس بشجن. بشجن صح لو غلط؟ لا شجن شجن هاي ما وصلتك انت، اقعد وطفي واقعد. انت لا تحكي، انت لا تحكي الوحيد. انت وحدك شنو تحكي؟ انا لسه قبلك كل اعرف. انا تحكي انت عيب، انا اختكم الكبيرة عيب. انا غني وياهم مخبل. اقعد. انا تحكي هسه قبل شوي على طرف لساني. شنو كانت؟ هي هاي الحكاية مالتي، هي هاي الحكاية مالتي. ايش قال هو؟ هو نفسه قال. انا قلت لك بلا مناقر اقعد. انت مالك شو بقول لك؟ هو دي يحكي وانا دي انا. لا لا تتجاوز على اختنا الكبيرة. ما متجاوز انا. احترم نفسك، احترم نفسك، اقعد. هو انا قاعد واقف؟ ماشي اقعد يلا اقعد يلا. هو قاعد واقف بنفسك يعني. اقعد. ساي. اهلا اهلا صديقي، اهلا. اشوف.